السلام عليكم التلاميذ. المهم حنا دابا غادي نديرو لا سويت ياك. حنا راه باقيين في خمسة صغيرة ياك. الحصة السابقة كنا درنا لا ديريفي ديال اف اس ان. دابا غادي نمشيو نشوفو كيفاش غادي نحدو لا ديريفي ديال غاسين دو اف، وكيفاش كنحدو لانترفال فين هي ديريفابل. فوالا دابا غنمشي لهاد النوع ديال هاد لي فونكسيون، حتى هادي راه كومبوزي دو فونكسيون. فوالا تري بيان. نمشي نحدو اشنو نمشيو لا بروبريتي ديالها شنو كتقول ليا. Voilà. Soit f est une fonction strictement, c'est un strictement positif. Strictement positif. Et dérivable sur un intervalle. Et la racine de f, x, est dérivable sur l'intervalle. Et on a la dérivée ديالها شنو كتساوي هي f' de x sur 2 الغاسين de f x. هذه بالنسبة لا بروبريتي ياك. غادي نحاول نبسطها. فوالا عندنا فونكسيون مكتوبة على شكل غاسين de f x. تري بيان. هاد النوع ديال هاد لي فونكسيون باش تكون ديريفابل، هاد لي فونكسيون هادي اي ديريفابل sur i. باش تكون ديريفابل sur i خاص يكون عندنا دو كونديسيون. فوالا هاد الغاسين ديال واحد الدالة باش تكون ديريفابل على واحد الانترفال. خاص يكون عندي دو كونديسيون. لا كونديسيون الاولانيه خاص باش تكون هاد لا فونكسيون ديريفابل على هاد الانترفال خاصها تكون هاديك لا فونكسيون لداخل ديريفابل على اي. ها هو اكس دالة اف ل اكس خاصها تكون ديريفابل سير اي. هذا هو لا كونديسيون الاول. لا كونديسيون الثاني خاصها تكون هذيك لا فونكسيون عاوتاني لداخل ستريكتومون بوزيتيف، ماشي غير بوزيتيف، ستريكتومون بوزيتيف. يعني خاص كيلكو سوا اكس ستريكتومون بوزيتيف على هذاك الانترفال، يعني كيلكو سوا اكس ابارتونون اي خاصك تلقى اف ل اكس سوبيريور ستريكت ا زيرو. واش مفهوم؟ الا كانوا هاد دو كونديسيون دونك هاد لا فونكسيون راها ديريفابل سير اي. دونك خاص يكون عندي دو كونديسيون. شنو هو لا كونديسيون الاولى؟ خاصها تكون لا فونكسيون اللي لداخل ديريفابل على هذاك الانترفال، ولا كونديسيون الثاني خاصها تكون هذاك لا فونكسيون ستريكتومون بوزيتيف على هذاك الانترفال. فوالا هذه بالنسبه كيفاش كنحدد الانترفال فين هي ديريفابل. دابا كيفاش كنحسب لا فونكسيون ديريفي كيلكو سوا اكس فين هي ديريفابل. مثلا هنايا اي لا ديريفي ديالها ديال غاسين دو اف ل اكس بريم، لا ديريفي ديالها شنو كتساوي؟ فوالا شنو كنشدو هذاك لا فونكسيون اللي لداخل وكنديرو لها لا ديريفي اف بريم دو اكس سور دو، وكنعاود نكتبها هي نيت الغاسين دو اف ل اكس. الامور ساهله. فوالا هادي شنو كتقول لنا لا بروبريتي. دابا غنمشي لي زيكزامبل، تبع معايا دي زيكزامبل اللي هما تري سامبل. فوالا بساط بزاف. فوالا سوا اف لا فونكسيون ديفيني سور موان ان بلس لانفيني باغ. عندنا لا فونكسيون ديالنا هي هادي. قالك ايتيدي لا ديريفابيليتي ديال هاد لا فونكسيون اف سور لانترفال 0 بلس لانفيني بوي ديتيرميني لا فونكسيون ديريفي اف بريم. تري بيان. اول حاجه خاص نمشي نشوفها واش هي ديريفابل على الانترفال 0 بلس انفيني. باش تكون هي ديريفابل على هاد الانترفال خاص يكون عندنا دو كونديسيون. خاص يكون هذاك الشيء اللي لداخل ديريفابل على 0 بلس انفيني اي ستريكتومون بوزيتيف على هاد الانترفال. فوالا انت شوف ماشي لا كونديسيون الاولى. هاي اون ها هو اكس بلس 1 est dérivable. Voilà, dérivable sur R. علاش؟ حيت هادي راه فونكسيون بولينوم دونك راها ديريفابل سور ار كامله. سيرتو غتكون حنا فين باغي ندرسو لا ديريفابل على 0 بلس لانفيني. بما انها ديريفابل على ار كامله راه غتكون بالخصوص ديريفابل على 0 بلس انفيني. فهمتي شنو؟ ديريفابل على داك المجال الكبير دونك غتكون ديريفابل على داك المجال الصغير اللي هو ضمن. فهمتي شنو اللي هو انكلي دون ار.
واش نفهمو السي فوالا surtout sur l'intervalle شكون هو 0 plus l'infini فوالا واش مفهوم ولا en particulier اللي بغيتو هو x plus 1 est dérivable sur R surtout sur l'intervalle 0 plus l'infini دونك لقيناها dérivable على l'intervalle 0 plus l'infini فوالا دابا غادي نمشي نشوف واش هي ستريكتومون بوزيتيف على هذاك الانترفال اشنو غادي دير يعني غدرس بحال غادي تدرس لو سين ديالها وتقدر تحلها بغير لينيكواسيون كاين بزاف الطرق انا غنمشي الطريقه البديهيه غدرس لو سين ديالها يعني x بلس 1 غتمشي تقلب في كتنعدم بعدا كاين دونك x بلس 1 كتنعدم في موان زان دير طابلو السين ديالها x هنايا x بلس 1 فوالا هنايا من موان لانفيني بليس لانفيني كتنعدم في موان زان فوالا هادي شناهي بولينوم دو دوغري 1 دونك على اليمين ديال الغاسين كناخدو لو سين دو ا اللي هي بوزيتيف وعلى اليسار ديال موان زان كناخدو لو سين اوبوزي دو ا اللي هي نيجاتيف وحنا شمن الانترفال بغيناه الانترفال 0 بليس لانفيني هو 0 كاين هنايا كيفاش دايره هي راه ستريكتومون بوزيتيف واش كتنعدم في شي عدد هي كتنعدم فقط غير في موان زان فهمتي اما من 0 بليس لانفيني راها ستريكتومون بوزيتيف واش مفهوم عندنا هاد لا فونكسيون دونك وعندنا quel que soit x appartenant à l'intervalle 0 plus l'infini عندنا لا فونكسيون x plus 1 voilà supérieur strict à 0 voilà donc les deux conditions sont vérifiées donc f x met la fonction f donc f est dérivable sur l'intervalle شكون هو 0 plus l'infini دابا غنمشي نحدد لا ديريفي et on a quel que soit فين هي dérivable كندير quel que soit x appartenant فين هي dérivable على 0 plus l'infini voilà f prime de x اشنو غتساوي racine ديال x plus 1 prime فوالا دابا غنمشي نحدد لا ديريفي فوالا شنو قلنا لا ديريفي نحطها هنا شنو كنديروا لا ديريفي ديال الغاسين ديال واحد لا فونكسيون شنو كندير كنمشي لهداك لا فونكسيون اللي كاينه لداخل هو كندير واحد الكسر كندير لا ديريفي ديال هذاك لا فونكسيون اللي لداخل x بلس 1 سور 2 وكنعاود نكتب هذاك لا فونكسيون نفسها نيت غاسين ديال x بلس 1 هي 2 الغاسين ديال f ل x فوالا وكنحسب هذه هي f بريم دو x فوالا لا ديريفي ديال x راه قلنا راه هي 1 ولا ديريفي ديال 1 هي 0 وهنا عندنا لا ديريفي ديال لاصوم يعني غتنشر عليهم لا ديريفي يعني هادي ها انت كتساوي لا ديريفي ديال x زائد لا ديريفي ديال 1 سور 2 الغاسين ديال x بلس 1 تري بيان قلنا لا ديريفي ديال x هي 1 ولا ديريفي ديال 1 هي 0 دونك غتبقى لي غير 1 سور 2 الغاسين ديال x بلس 1 تري بيان فوالا دابا غادي نمشي deuxième exemple voilà soit j'ai la fonction définie par j'ai les x égale à la racine de x carré moins x plus 1 قال لك étudier la dérivabilité de la fonction g sur R puis déterminer la fonction dérivée g'. Très bien. Voilà. دابا هادي باش تكون عاوتاني ديري فين قال لي درس لا ديريفابيليتي سور ار باش تكون ديريفابل سور ار خاص يكون عندي دو كونديسيون لا كونديسيون الاولاني شنو هو خاصها تكون هذاك الشيء اللي لداخل ديريفابل سور ار اي دوزيام كونديسيون شنو خاص يكون خاصها تكون ستريكتومون بوزيتيف سور ار فوالا شنو غادي ندير فوالا غادي عندنا x carré moins x plus 1 voilà on a نكتب هنايا on a خاص يكون عندي دو كونديسيون لا كونديسيون الاولانيه خاصها تكون هذيك لا فونكسيون اللي لداخل ديريفابل على هاد الانترفال
Voilà, x carré moins x plus 1 est dérivable. Wesh هي dérivable? Ouais, dérivable. علاش حيت fonction polynôme. Dérivable sur R. Donc la condition الأولانية صافي تحققنا منه. La condition الثانية شنو خاصها تكون؟ خاصها تكون هادي strictement positif sur R. واش هي strictement positif؟ شنو غادي ندير؟ انت فوالا شنو غادي ندير انت بغيت نعرف يعني غنشدها بحال اللي غندرس لو سين ديالها x كاري موان x بلس 1 باش ندرس لو سين ديالها غادي نديرها ايكال 0. دونك غادي نحسب لو ديسكريمينون شنو كيساوي b كاري موان 4 ac يعني غيساوي 1 au carré موان 4 فوا 1 فوا 1. دونك شنو غادي تعطينا هي 1 موان 4 اللي هي موان 3 اللي هي ستريكتومون نيجاتيف. دونك لو سين ديال هادي شنو غتعطينا بعدا كاين ما كتكون لو ديسكريمينون ستريكتومون نيجاتيف. دونك هاد ليكواسيون نادمي اوكان سوليسيون. دونك طابلو السين ديالها شنو كنديرو اكس كندير الترينوم ديالي هنا اكس كاري موان اكس بلس 1 فوالا وهنا موان لانفيني بلس 1 حيت ديفيني سور ار كامله. وهنا الوسط شنو كندير لي غاسين وهنا راه ما عندي حتى شي غاسين علاش حيت دلتا ستريكتومون نيجاتيف. دونك لو سين ديال هادي شنو كتعتمد لو سين ديال هادي غتكون هي لو سين دو ا و ا هنايا راه هو العدد اللي لاصق في اكس كاري اللي هو هنايا واحد. كيفاش دايره لو سين ديالو بوزيتيف؟ دونك هادي راها ستريكتومون بوزيتيف على ار كامله. واش كتنعدم في شي عدد؟ لا ما عندناش هنا الزيرو. واش مفهوم؟ تري بيان. دونك لقيناها ستريكتومون نيجاتيف. ها هو نكتب هنايا عندنا لا فونكسيون دونك كيل كو سوا اكس ابارتونون ا ار. ها هو نحاول نخليها هنايا ورقه باش تعرف. عندنا لا فونكسيون لو ترينوم x كاري موان x بلس 1 سوبيريور ستريكت ا 0. هاهي ستريكتومون بوزيتيف على r كامله. غنجي نكتب هنا لا جوستيفيكاسيون car le discriminant du trinôme x carré انا شويه كنتعنكش في الكتابه x carré moins x plus 1 est un réel strictement négatif. فوالا وعندنا ا اللي هو ا كيفاش دايره حيت ملي كيكون لو ديسكريمينون ستريكتومون نيجاتيف دونك لو سين ديال هادي كامله كتعتمد على على لو سين دو ا. هو داك العدد اللي لاصق في اكس كاري. ها هو ا كيفاش داير ستريكتومون بوزيتيف. واش مفهوم؟ عندنا العدد هنا كيفاش يعني قلنا ملي كيكون لو ديسكريمينون ستريكتومون نيجاتيف قلنا لو سين ديالها كتعتمد على لو سين دو ا. هو العدد اللي لاصق في اكس كاري اللي هو هنايا هو واحد. دونك راه غيكون هادي ستريكتومون نيجاتيف. تري بيان. دونك ها هو دونك جي est dérivable sur R. علاش؟ حيت هي حيت هذاك لا فونكسيون اللي لداخل ديريفابل عليه ستريكتومون بوزيتيف. دابا غنمشي نحدد لا ديريفي اون quel que soit x فين هي ديريفابل يعني quel que soit x appartenant à R. دونك g prime de x شنو غتساوي لا ديريفي x عفوا الغاسين ديال x كاري موان x بلس 1 بريم. فوالا تري بيان. دابا نطبق العلاقه. فوالا لا ديريفي ديالها فين كنا كتبناها. فوالا فين هاهي. فوالا لا ديريفي ديالها شنو كيساوي كنشدو هذاك لا فونكسيون اللي لداخل كندير واحد الكسر كبير كندير لا ديريفي اكس كاري موان اكس بلس 1 كندير لا ديريفي ديالو سور اس سور 2 وفيها نيت في نفسها نيت.
لا راسين في لا فونكسيون ديالنا نيت اكس كاري موان اكس بليس 1. تري بيان. صافي وكنحسب اشنو غتساوي. عاوتاني هنا عندنا لا ديريفي ديال لا سوم، قلنا كنشرو لا ديريفي، يعني غتساوي لا ديريفي ديال هادي ناقص لا ديريفي ديال هادي زائد لا ديريفي ديال هادي. هي لا ديريفي ديال اكس كاري موان لا ديريفي ديال اكس بليس لا ديريفي ديال 1 سور 2 الغاسين ديال اكس كاري موان اكس بليس 1 ايكال هو ايكال لا ديريفي ديال اكس كاري راه هي 2 اكس موان لا ديريفي ديال اكس راه هي 1 ولا ديريفي ديال 1 هي 0. لا داعي اننا نكتبوها سور 2 الغاسين ديال اكس كاري موان اكس بليس 1. صافي سالي. دونك هذه راه هي جي بريم دو اكس. اكتفي بهذا القدر الى الحصه القادمه.